انا من جوه. عايز تصور ده ليه؟ ايوه بتصور شوف كيف عجب العجاب. انت بتتكلم كده ليه يا اسطى؟ مش هخش يا عم. بتتكلم كده ليه؟ تلاقوا بقك كده. مش عارفين كده. تهاوشوا هذول تهاوشوا. واخر شيء كل سنه وانت طيب. يا عم الله ياخدك. طالما انت مش محترم. هيتقل مني؟ انت هتقل مني؟ طب انا هركن العربيه واوريك. هركن العربيه للزبون. هركن العربيه للزبون وانزل. يا عم انا هركن العربيه للزبون واوريك. انا هوريك دلوقتي يا روش يا شاوي. هوريك دلوقتي مقامك. عشان اعديه الواد. خش. انا بقى مش هقل منك عشان انت في منطقتي او ربنا. بص يا استاذ، حاجه انت عشان شكلك بتاكل عيش فانا مش عايز اعاند معاك، بس لو عاندت بجد هخسرك فبلاش اخسرك. يا عم كل سنه وانت طيب. انت طيب يا عم. كل سنه وانت طيب. وانت طيب يا عم وحقك عليا يابا. انت يا عم راجل اجدع. احلى مسا عليك يا عم. انت اخويا يا عم. والله برافو عليك والله، ده انت جدع.